السلام عليكم الحدقات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده يا ربي. اليوم اختكم الصحراوي جبت لكم واحد الوصفه اللي ماشي شهيوه ولا طاجين. دابا غادي نشاركها مع خوتي. هذه وصفه كتحيد الكحه وبغيت نشاركها معكم لانني جربتها، ودابا ان شاء الله غتشوفوا المكونات ديالها وطريقه التحضير ديالها. بسم الله على بركه الله. غادي نجيب واحد الكويصرينه بعدا فاش غادي ندير المكونات. عندي هنايا حامضه بالقشور ديالها، عندي هنا بصيله، عندي هنا واحد الحبيبات ديال عود النوار ها هما، عندي التويمه، عندي واحد 6 الفصوص ديال الثوم. دابا ان شاء الله غادي نديرها معكم وتشوفوها. غترحموني خوتي على هاد الوصفه، هذه وصفه زوينه ومجربه للكحه. نقطعوا البصيله بحال هكا غير عشوائيه، وغنجيبوا هاد الحامضه حتى هي غنقطعوها نزولوا لها داك العظيمات الا كانوا فيها شي عظيمات، وغادي نقطعوها بحال هكا. هذا خوتي حاولوا تبارطاجيوها مع حبابكم وصحابكم لانها وصفه زوينه. تسويمه، وغنديروا ديك الحبيبات ديال عود النوار ها هما، ونديروا لميها فاش غتسلق لنا هاد المكونات. ها نتوما دابا غندوز نسلقها معكم، وباش غادي ناخذوا غير الميها ديالها. بقاو معايا ما تمشيو فين. ودابا رجعت معكم خوتي من بعد ما تسلقات لي الوصفه ديالي. ها نتوما شوفوا كي كتجي كيطلق فيها ديك الماء البصله وديك عود النوار الحامضه والتويمه. دابا غادي نصفيوها. نتوما دابا غنوريكم القياس اللي غادي تشربوا من الليل. واحد 4 كاس. ها نتوما خوتي، ها اللي خصكم تشربوا كل ليله، تشربوا هاد 4 كاس. غادي تشكروني عليها خوتي، وكنتمنىكم هاد الوصفه تبارطاجيوها مع حبابكم وصحابكم لانها زوينه بزاف ومجربه. وما تنسونيش خوتي من لي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع حبابكم وصحابكم باش يوصلكم كل ما هو جديد من عند اختكم الصحراويه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.